نعى التجمع اليمني للإصلاح في محافظة تعز الأديب والشاعر محمد عبد الغني الشميري مدير مكتب الثقافة بمديرية مقبنة، والذي وافته المنية الليلة الماضية. وقال إصلاح تعز في بيان النعي إن رحيل الأديب الشميري ترك فراغا في ميادين التربية والعلم والثقافة والأدب، وأشاد الإصلاح بمناقب الفقيد، وأوضح بأنه كان من الرجال المتميزين، وكان غزير العطاء متعدد المواهب شديد التواضع، وهو الشاعر والأديب والخطيب المفوه والمقاوم العصامي والمربي القدير. وتقدم إصلاح تعز بخالص التعازي والمواساة إلى أسرة الفقيد الشميري وإلى كافة محبيه، سائلا الله العلي القدير أن يتغمد الفقيد بواسع رحمته وأن يسكنه فسيح جناته، وإنا لله وإنا إليه راجعون.